رجل من المجاهدين في سبيل الله حكم عليه بالسجن 8 أعوام من قبل حكومة جائرة. بعد مرور عام ضاق قلبه بهذه الأجواء التي يعيش فيها، أجواء السجن وأجواء التعذيب وأجواء الإهانة، ضاق ذرعا بهذه الأجواء، وفجأة خطر في باله ورد يقرأ للنجاة من المشكلات. كل واحد منا يعيش مشكلات، طبيعة هذه الحياة طبيعة المشكلات، ولكن الله تعالى جعل طرقا طبيعية وأخرى غيبية للخلاص من هذه المشكلات. فأخذ يكرر هذا الورد: اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. هذا الورد يكرر 530 مرة. كان قد بقي 7 أعوام من المدة المقررة، وبعد أن قرأ هذا الورد واستغاث بسيدته ومولاته الصديقة الكبرى فاطمة صلوات الله عليها، لم تمض ساعتان وإذا بقرار الإفراج عنه يصدر ويخرج من السجن.